هيدا اللي اسمه توني من بعد امرك يعني، وين ما بدك وقف لي، بس اصحى توقف لي حده، احنا ما عرضوا ضربي عني وعوروها. لا عبد شو قال شو الاخو الثاني حشا السامعين؟ ما لقى الاستاذ نور غير واحد متوالي يوقفوا حده، اذا ما معبين له عينه المتاوله، كرمالك وحياتك اقسم ما شمس ضربي عني ضربي. حياتك ما بتخبرنا. شو بدك تحكي له؟ بيقرب علي ولا بقرب عليه؟ نحن الشيعة اكبر طائفة بهالبلد.